الله معكم أحبائي، إن شاء الله تكونوا بخير. وصفتنا لليوم هي وصفة كبة اللقطين. كتير من الناس بيستصعبوها لكبة اللقطين، أو بحسوا إنه مثلا معقول ما تزبط معهم، أو إذا جربوها بتفرط معهم ما بتطلع ناجحة. اليوم رح نتطرق لكل التفاصيل تبعها تطلع معكم ناجحة 100%، والحبة وأختها مثل ما شايفين، وإن شاء الله بتنال إعجابكم. تابعونا لتفاصيل هالوصفة. بداية يا اخوتي بدنا نحتاج لكوب من الحمص، يفضل انه يكون الحمص الفحلة، الحبة الكبيرة. بنضيف عليهم ملعقة صغيرة من الكربونات، وبنضيف عليهم غمرهم أكتر بشوي من المي، وبنتركهم نخلطهم منيح، بنتركهم ينتقعوا لتاني نهار. ننتقل من بعدها للمرحلة الصعبة يلي هي مرحلة تقشير اللقطينة. اللقطينة على فكرة بتتاكل نية، فيكم تاكلوها نية، هي صحية جدا. نحن هون أكيد رح نطبخها. مثل ما شايفين الراس تبعها، هاي البقحة البيضة اللي بالراس هيدي ما بتتاكل، هيدي رح تقسى معكم بالسلق اذا تركتوها. فبس هاي اللون، كل شي لون برتقالي هذا بينشال، هذا هو لحم، هو بينسلق وبيتاكل. اللقطين الثقيل فيها انه كتير قاسية بالشغل، كل واحد يقصها بطريقة هو تكون سهل عليه انه يشتغلها ويقشرها، بس اكيد انتبهوا على ايديكم. هذا مثل ما شايفين اللون الابيض اللي موجود باللقطينة براسها للقطينة، هذا يفضل انه ينشال، واكيد القلب كله بينقشر بالملقعة مثل ما شايفين. نقشرها منيح قد ما فينا، نقشرهم رفيعة، لانه الجلدة هي كتير رقيقة تبعها، صحيح قاسية كتير بس كتير رقيقة الجلدة. قد ما فينا نخلي من اللحم وما نخسر منه كتير نحن عم نقشرها. وهيدا البزر تبع اللقطين، هيدا اوعى تكبوه، نطفوهم منيح، سحبوا منه البزرات، غسلون، شمسون، وبعدين حمصون، بيطلعوا كتير طيبين. من بعد ما نكون قشرناهم نفرمهم مكعبات. هلا مثل ما بدكم فيكم تفرمون، انا فرمتهم مكعبات كبار مثل ما شايفين، بيسهلوا علي اكتر، بيستووا اسرع معي على انه يضلوا حبات كتير كبيرة. وانتبهوا على شغلة كتير مهمة، انه مثل ما سبق قلت لكم، الشقف البيضة اللي براس اللقطينة نشيلها لانه بتقسى معكم من بعد السلق. بوضعهم بطنجرة وبضيف غمرهم مي، وبتركهم يغلوا على النار لمدة تتراوح بين 10 ل 15 دقيقة. بتأكد منها بنفس الطريقة مثل ما بتأكد بالبطاطا، بشكها بشوكة، إذا كانت صارت طرية وتنهرس بسهولة ساعتها صاروا جاهزين للهرس. شغلة كتير مهمة بالنسبة لاسم اللقطين، في ناس بيسموه القرع العسلي. إذا ما حدا منكم عارف شو هو اللقطين، بتركهم يتصفوا لمدة حوالي نص ساعة، من بعدها بشيلهم. ليش أنا بصفيهم؟ لأنه ما بدي النتيجة النهائية تطلع العجينة طرية. مثل ما شفتوا بأول الفيديو العجينة كيف كانت شديدة، هيك أنا بحبها تكون. برجع بضيف عليه كل كيلو من اللقطين المصفى، بضيف عليه نص كيلو من البرغل الناعم المغسل. أنا البرغل الناعم هون استعملته برغل أسمر، انتو فيكم تستعملوا البرغل الأبيض، ما في أي مشكل إذا مش متوفر. بس شغلة كتير مهمة، إذا بدكم تعملون كباب، تعملون أقراص مدورين وتحشوون، ما لازم يتغسل البرغل، لأنه إذا غسلتوه بيشرب من المي، ما بعود كتير يشرب من مية اللقطين. هيدي النتيجة بالعجينة اللي أنا طالبها. من بعد ما أمزجهم كتير منيح، بضيف عليهم ملعقة كبيرة من البابريكا، نصف ملعقة كبيرة من الكمون، وبضيف عليهم بصلة كبيرة أنا طحنها بالمكنة وبضيفها فوقهم كرمال تطيب لي العجينة. وبضيف عليها كمان نص ملعقة من الكركم أو العقد الصفراء، نصف ملعقة كبيرة من البصل البودرة، وملعقة كبيرة من الملح. بخلطهم منيح مع بعضهم، وبس خلص بغطيهم بورق نايلون، بفوتهم على البراد ليرتاحوا كرمال ينفش البرغل ويتشرب كل المي الموجودة باللقطين. هون حبات الحمص مثل ما شايفين انا ناقعها قبل بليلة، ليكو كيف صارت تفرط بالايد. بوضعهم على النار وبتركهم ليستووا بمدة تتراوح تقريبا شي 10 دقايق او ربع ساعة بيكونوا استووا. فيكم اذا بدكم تحضروهم من قبل بليلة، هيك بتهونوا الشغل عليكم كمان، تسلقون قبل بالنهار. هون العجينة انا عندي بعد ما ارتاحت لمدة حوالي
ساعتين 3 كان البرغل تشرب كل المي ونشفت العجينة، أنا هون صارت جاهزة إنه امزجها مع الطحين وبلش ساعتها افردها واشتغل فيها. بضيف عليهم مقدار نص كوب ل3/4 كوب من الطحين وبخلطهم كتير منيح مع بعضهم. ما بكتر الطحين لأنه في حال كترت طحين احتمال كتير كبير تعجن معكم، بالأخص إذا عم تقلوها للعجينة. هلأ من بعد ما نخلص هيدي العجينة إذا بدكم تعملوها كباب بدكم تقرصوها لازم تنطحن بالمكنة. أنا شخصيا طحنتها بالمكنة وحطيتها بالفرن لأنه بحبها إنه تكون ناعمة، فبتنطحن على دفعات. أكيد بتحطوهم دفعات بالمكنة وبتطحنوا البرغل مع اللقطين تيصير عندكم مزيج مثل اللي شايفينه. إذا لقيتوها شوي ناشفة بتقدروا تضيفوا لها شوي من زيت الزيتون أو نقطة صغيرة من المي، يعني مقدار ملعقة واحدة مش أكتر. وبنتقل من بعدها للحشوة. أنا عندي هون نص باعة تقريبا من الكزبرة الطازة. فيكم إذا ما عندكم الكزبرة الطازة إذا مش متوفر بتقدروا تضيفوا عليها ملعقة أو نص كبيرة من الكزبرة اليابسة. وبدي احتاج كمان ل4 بصلات حجم وسط. هلا إذا زدتوا البصل ما راح يضر أبدا صدقوني. نفرمهم مربعات كبيرة، مش ضروري تقعدوا كتير تصغروهم. على فكرة الأخضر اللي مبين معكم، البصل الأخضر اللي طالع منهم هول ما بنكبهم، هول بخليهم لأنه بدي احتاجهم بعدين. وعلى فكرة كتير طيبين. أنا هون لوصفتي استعملت لها سبانخ. في ناس بيحبوا يخلطوا مع بعضهم السبانخ مع السلق، وفي ناس بيعملوها بس بالسلق لأنه هو السبانخ بس ينعمل على النار بيدبل كتير بسرعة وبيفقد كتير من حجمه من الكمية الكبيرة، فبيضيفوا لها بيعملوها بالسلق أو بيضيفوا لها سلق كرمال يبقى شوي هيك فوليوم، يعني حجم بالوصفة بالكمية. أنا استعملت مقدار بقتين كبار، يعني حوالي نص كيلو من السلق، طلعوا نص كيلو ورق سلق اللي استعملتهم بالوصفة تبعي. ببتدي بوضع زيت الزيتون وبضيف عليهم البصل. زيت الزيتون ما راح يحترق أحبائي لأنه البصل راح يكب من ميته، فما راح يحترق زيت الزيتون. فاللي خيفان انه زيت الزيتون معقول يحترق ما تعتلوا هذا. من بعد ما يتدبلوا بضيف عليهم شوي من الثوم، مقدار 3-4 حصوص من الثوم، بمزجهم مع بعضهم. بضيفهم مثل ما لاحظتوا بضيفهم بالنص للثوم كرمال يستووا. برجع بعدين بمزجهم مع البصل. نصف ملعقة من البهار الأبيض، 3 ملاعق من السماق، وملعقة صغيرة من الكمون. أنا كترت السماق لأنه كرمال يعطيني حموضة، ما بدي أضيف عليها كتير حامض لأنه بالآخر رح أضيف شوية حامض، ما بدي كتير يكون في زوم بالحشوة. من بعد ما يتدبلوا منيح مع بعضهم بضيف عليهم ساعتها السبانخ وبتركهم تا يدبلوا مزبوط. بس يدبلوا مزبوط بضيف عليهم ساعتها الكزبرة وبضيف عليهم شوية حامض، مقدار نص حامضة كبيرة. بس يتدبلوا على الآخر ساعتها بضيف فوقهم الحمص اللي سبقوا سلقناه واستوى، بخلطهم بتركهم تقريبا شي 3 دقايق على النار وبشيلها فورا. ما بشتغل فيها ابدا غير ما تسقع على الاخر، لانه الحشوة اذا كانت سخنة بتعذب وبتصير تفرط معنا العجينة، فمشان هيك لازم تكون مسقعة. ومثل ما سبق قلت لكم فيكم قبل بنهار تحضروا ساعتها الحمص، تحضروا الحشوة مع الحمص قبل بنهار، هيك بتكونوا سهلتوا عليكم كتير شغل. ننتقل لمرحلة التقديم بالصينية. أنا هون عندي الصينية من الداخل للداخل، عندي إياها قياس 40-30. بفرد أول صف من العجينة يكون رقيق، ما بسمكه كتير، مش ضروري كتير سمكه. وبرجع بعدين بستف فوق الحشوة، بضيف على وجه البصل اللي قلت لكم من أول الفيديو إنه خلوهم البصل الأخضر كتير بيطيبها. على فكرة كمان بهالمرحلة بس تخلصوا الحشوة فيكم تضيفوا عليها جوز، فيكم تضيفوا عليها رمان، فيكم تضيفوا عليها أي نوع من القلوبات اللي أنتم بتحبوه. نستفهم بالصينية، بنرجع بنضيف الوجه عليها بالآخر. ببتدي بفرد العجينة ومثل ما شايفين بفردها بالتساوي. ما تعتلوا هم إذا بقى عندكم شوي فراغات لأنه كله رح يرجع يتزبط بعدين مثل ما رح تشوفوا. هلأ بدهن شوية زيت على إيدي، زيت زيتون أو زيت قلل بدكم إياه اللي أنتم بتحبوه، وبصير مد العجينة. بس مد العجينة بإيدي بتصير تمد معي، أو إذا مش حابين مي بس أفضل دايما الزيت لأنه المي في احتمال معقول تلزق معكم. بتدهنوا زيت وبتصيروا تعملوا لها يعني خلينا نقول مساج للعجينة، مثل ما شايفين بتصير معكم مالسة وفرد شقفة. بتزبطوا ساعتها الأطراف تتعملوها بنفس المستوى.
نعطيها الشكل المطلوب، بس على الوجه ما منغمق على كعب الصينية. بنحط على وجهها زيت ومندخلها على الفرن على درجة حرارة 200 لفترة تتراوح بين 25 و 35 دقيقة حسب الفرن تبعكم. بنحطها بكعب الفرن من تحت. اوكي، وهيدي هي النتيجة النهائية. هيك بتكون طلعت معنا. شوفوا ما احلاها، بتطلع الحبة متماسكة مثل ما هي، ما بتفرط معكم. انا مثل ما سبق قلت لكم انا بحبها ناشفة مثل ما هي، مش هيك صفيتها. اذا انتم بتحبوها تكون رطبة اكتر من هيك العجينة تبعها، بتتركوا ساعتها بلا تصفية او بتصفوها لفترة كتير قليلة، ابو 5 دقايق بتصفوا اللقطين. فينا نقدمها مع الليمون الحامض. عصير الليمون بيطيبها كتير، بيعطيها طعم كتير طيبة. او اذا بتحبوا مثل ما انا بحب اكلها مع اللبن، او بعض الاشخاص بيسموه الزبادي، او منقدم قبيلة سلطة. اي نوع سلطة كله بيتماشى مع هيدي الاكلة. كل مرة بلكن اياها وراح ضلني اقولها، الحكي مش مثل الطعمة. ولا مرة غشيتكم وعطيتكم شي مش طيب. يا ريت بتجربوها، بتعطوني ارائكم بالتعليقات. اذا كنتوا جداد على قناتنا ما تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس لتكونوا اول من بيشاهد وصفاتنا الجديدة. واكيد ما تنسوا تدعمونا بلايك، تشاركوها مع احبائكم، والف صحة وهنا يا رب. سلام.